انه كثير بنبسط لما اكون يعني مواجهة مشكلة في البرمجة دي، لما تزبط انه بحس انه عملت اشي كبير.